أول ما دخل آدم الرفاعي الكل اتلفت عليه، لكن كان كل همه إزاي يرمي الطعم الأيسر. سمر لمحته وعدلت شعرها وقربت منه بكل ثقة، لكن اللي ناوي عليه لسه هنشوفه. مساء الفل يا مستر أدم، غيابك مؤثر على المكان. المكان مش ناقصني يا سمار، ناقصه الجو الهادي بس. ضحكت بخفة وقربت تلمس الكرسي اللي مش جنبه. النهاردة. ارتبكت سمر وحاولت تخبي خجلها وانسحبت وهي عيونها لسه عليه. وفجأة ظهر مروان الكاشف، المنافس الأنيق والوسيم. دخل بثبات وسلم على الكل حتى آدم. ابتسامة ومشروب ومغازلة شيك من مروان لآيس. الشكر لوصلك مش للمشروب. اسمك يا أمار؟ أيسل يا فندم. اسمك يليق بملامحك. أنا أسفة، أقصد شكراً. عيون آدم كانت عليهم والنار جواه ولعت. ضغط على إيده بقوة وجزع على أسنانه بغليان صامت. آدم وصل لأيسل وبالعرض اللي ما بيترفضش. هاتلي كوباية تانية هنا، هشرب عندك النهاردة. هنا عند الكاونتر. هنا عند الكاونتر؟ سكتت وبدأت تجهز طلبه وهي محتارة، وأول ما حطت الكوباية قدامه: أنا سمعت إني والدتك تعبانة. نعم، كيف عرفت؟ أنا عندي أكبر مستشفى في مصر وبساعد ناس كتير في العلاج لله. أنت عرفت منين؟ سمعت عنك. سيبك من ازاي، المهم انك ما تقوليش لحد، ليه؟ ده بيني وبين ربنا. بجد؟ يعني ممكن تتعالج هناك؟ أكيد، بس الشرط الوحيد ما تتكلميش مع حد عني. مش عايز شكر ولا كلام فاضي. ربنا يخليك، مش عارفة أشكرك إزاي. متشكريش، انتي بس وافقي والباقي عليا. لكن كيف؟ ساقي بيه. أنا خايفة ده شكله راجل مش دايما بيساعد الله، ربنا يستر. وعشان تعرفوا إيه اللي هيحصل معايا والتمن الغالي اللي هدفعه مع آدم، تابعوني. باي باي.